تبقى حاير، مع سليم تبقى حاير، تبقى حاير، تبقى حاير، تبقى حاير، مع سليم تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير، مع سليم تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. قولوا لي وش راهو صاير، مع سليم تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم، صحة فطوركم وعلى سلامتكم، ومرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية تبقى حاير اثنين. ضيفنا لحلقة اليوم هو الفنان والمغني القبائلي. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، جمال. اسمح لي سلام، معليش تشد الماسك تاعك. تسمى دوك انت هكذا دائما هكذا. ايش موت على الكاميرا، كاميرا كاميرا بزاف عباك. يا خويا الله غالب نحبهم انا. الله يسهل بك روح. معليش حبابنا لكم تشوفوا فينا، انا حنلبس هاد le masque اللي درنا به حال هذا العام، ولا كون حابين تشوفوا la réaction ديالو ابقاو معنا. سلام. داخل في سوق راشي داروا لي caméra cachée حتى les contrats. السلام عليكم. السلام. واش راك شيخ؟ لاباس؟ لاباس bien. يا الله يا والله غير شويه شويه عندي problème دوك، راني مع la rééducation، ça va والله ça va الحمد لله. جمال تيويزي اليوم جا على جال مشروع عمل، ولكن malheureusement شويه هكذا يدخل مول le projet باش ي annuler عقد la sous-traitance اللي يجمعني معاه. Automatiquement انا مانيش رايح نسكت، نخليه لما يخرج نوض نروح لبلاصتو ندير له هذاك الماء اللي عطاه لي السحار برا، باش لما يولي soi-disant يرجع لي le projet ونشوفوا la réaction تاع جمال. اسمع. جمال راك انت بعينك شفت الهضره تاع جمال، فهمتني؟ راني هادر مع وليد parisien خويا، قال لي c'est bon. لا لا خويا لا لا. الحاج سلام. عاود ولي نسحقك. ولي خو يا شفت دراري شتي ها يا ودي، هذا ما كاينش حكايته خويا جمال، هذايا bon هو اللي جاب le projet هذا، انا عطاني la sous-traitance، انا اللي ن activer له مع les artistes. كي شافني avancé ت سما فريت كلش les contrats مع les artistes، جبت له اسامي شابين des artistes ملاح تاعنا. دوكا زعما حاب ينحي la sous-traitance، قال لي ما ساعدونيش les coûts عطيتهم لي الحساب اللي حسبت لي كدا ما فيش، حبس لي راسي. تبقى حاير، لا تبقى حاير. حب ي annuler projet وانا عندي des engagements مع des artistes. وعلاه تزقونا حنا لا؟ فهمتنيش؟ انا c'est bon، انا البارح قال لي c'est bon. شفتو ت annuler و ال projet، وعلاه تزقونا حنا؟ فهمتني الشيخ، انا البارح قال لي c'est bon، قال لي شغل نخدمو كدا c'est bon، راك معايا شيخ. دوكا دار عليا الدوره هادي، الله يخافك اسمح لي. نقول له صح، صح اخويا صح صح. سي زهير. فهمت شيخ. عنده الحق السيد، عنده الحق. اسمح لي، حنا جينا جبنا الراجل oui pour signer un contrat. حنا دوك ما تفاهمش معاه، تفاهم دوك نط مانيش عارفه واش راك ترش ولا رميت ولا شويه، c'est-à-dire un peu de respect. شنو شنو رشيت خويا؟ ما على باليش انا، هذاك جا عندك يتمتم انت. شوف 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 يا راجل، شوف باش ما نطولوا ما نقصروا هكذا، وهذاك produit تاع كبير هذا. هذا produit تاع كبير ندير هكاك اذا ديروا، انا ما نحملش الريحه وديروا دوكا. dérangé تك. انا نروح انا. اصبر هذا produit تاع كبير، فاش وسوستي؟ السيد كان واقف معايا برا. علاش ماشي السيد اللي كان برا عطاها لك؟ شفتو كي جينا. إيه. دوكا راك ترش. إيه هضري هضري، ماشي حتى نقول لك انايا توسوستي، قولي لي c'est bon توسوس من السيد هذا. ولا تراهم يخدموا في الصحاح. والله العظيم مش السحور هذا si tu veux سحور impossible. شوف. تاع كبير ماشي داير هكذا، ماشي داير هكذا. شوف شوف نهضروا كيما نهضروا شويه فهم بزاف. شوف شوف دوك انا يا خو عندي des engagements مع الناس، في signé des contrats مع ناس des artistes ومن بعد يجي هذا la dernière minute نص متر فيها زوج دورو يقول لي ن annuler projet. ما نكذبش عليك. عندي صاحبي هنايا يعرف هذا الشيخ اللي كان معايا برا، هذا الشيخ يداوي بالعشاب، ماشي زعما قال سحار ولا يداوي بالعشاب. انا دوك جينا la tournée ولا جينا نداوي. عطاني هذا الماء ماشي سهل اومار، دوك نديرو له في بلاصتو يعاود يولي سيدي قعد نسيني contrat ندو cachet تاعو. contrat. مليح في راسك. ما كان انا نروح. لا. يصبر شيخ انا دقيقة، نروح. يصبر يا شيخ. نروح الشيخ، لا الشيخ لا والو. نقلق ما والو يا شيخ، يصبر دقيقة لا ما الله روح روح. يصبر شيخ دقيقة. اللي يهدف الفروع عليك ما كان والو داخل. هذا هذا السيد دقيقة يخرج خلاص ما كاين والو، نتفاهموا انا وياك راه. اسمع محمد، نحي دقيقة نهضر معاك. ترى نهضر مع السيد دقيقة. خلاص. L'artiste هذا ديالي محمد، بالكش ما دير خو. باش نروح. يصبر دقيقة، يصبر دقيقة راه. والله ما عرفتش سمين الله خاطر بالك. دقيقة شيخ دقيقة، والله غير صبر دوك فريوة. لا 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 يرحم ما بالك. نخدمش روح. يصبر دقيقة دقيقة. انا عمري ما خدمت مع الجيعاني. ماشي جيعان انا وجواني يا شيخ. اصبر دقيقة، يصبر دقيقة دقيقة دقيقة. حلبت حلبت. عندك ليدر لا يدر. خلينا نروحوا خلينا. يصبر دقيقة اخويا. ولا شيء. سيرتكم. هو روح. راك عارف صاحبي حتى نسيني contrat. لا نسيني. دوك تسيني contrat نعطيك ورقة فارغة. راك تسمع؟ هاي. ما تخرجش ما تخرجش. صدقني ما راك خارج حتى نحب انا. واش بالسيف خويا؟ دوك تسيني contrat صاحبي ها. راك اما بول. تخدم مع الصحاب. ها ولا طرب. ها هاك سيني. ما فهمتش انا. سيني contrat، سيني دوك الورقة نعمر ال contrat اللي نحب انا. سيني. هذيك يجوك الفنانين هذوك اللي يتشراو ب4 دور ولا jamais يتشرا. معليش اسمح لي. سمعت. راك تخدم باطل دوك. نخدم لا باطل لا بالدراهم. نخدم لك باطل كي تسحقني. تعاون كاش واحد نجيب له مزيد. فهمت؟ بصح السيرة هذه تاعك لا حبط اللي تحب يجي ما يخدمنيش باطل ولا بالدراهم. نقول لك حاجة، راك تسيني باطل راني قلت لك. وما عندك ما تقضي لي. سي جيعان يا اخي. ادخل على الله سيني. لا راح تخدم على روحك. ماشي حلبة. سيني سيني. مفتاحه عندي، المفتاح حولك. زعما. واش خارج حتى نحب انا. يكريسيو الناس يا الله مليح. ادخل على الله سيني. مانيش ناكريسي فيك. ما تقدرش تكريسيني وش بك وش بك وش بك. اللي يقدر يكريسيني وش بك. هكا خويا جبنا المفتاح خلينا يرحم والديك خلينا نشوف. والراجل باهي. واش كنتي لي شاف كنتي؟ بادلوا فينا يا برا صحاح الدنيا. انت معروفة سيدي، ما فهمتش انا. انت يا خويا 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 حنا ما نشكل الحوايج اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا والله كنت تسحر بالفرح. جيب فرح السحر به وما يحكمش فينا. ايه. هذا ماشي فار هذا. انا قلت لك. هذه بالقط. صدقني. جياحة. سيني. جيعان انت. صدقني غير تسيني باش تخرج سينو ماكش خارج منها. راك مريض في وجهك يا. راني مريض. وهكذا راك تاكلوا في الحرام وتمسخروا بالغاشي والحرام، ما تخافش ربي يزيد لك حاجة اخرى. تسمع فيا. معليش انا نقول لك. المرض ربي لي من. انا قلت لك. المرض ربي لي من. وما تخافش ربي يزيد لك حاجة واحدة اخرى. تسمع فيا يا. معليش نشتي راني نقول لك parce que شوف واش راك دير. معليش سيني وتكل على الله، روح لدارك. سيني العمر contrat كيما نحب انا. نمشي نروح اخويا نمشي ولا حنا صاحبي سيني نعمر contrat كيما نحب انا. سيني. لا ما تخزرش فيا انت. اعطيني سيني. والله عطيني ضرب القسم الارزاق. ما تمش خارج. سيني سيني. والله ما على بالي كاع ولا اخذ اكثر منك. اتكل على الله. اتكل على الله سيني وخلينا نروح. حنا نرقد نروح. وما عندك ما تقضي لي صاحبي، زعما تجري مورايا هكذا. عندك ما تقضي لي. لا جيب المفتاح بيستك. سيني حبيبي غير سيني، تسمى من الاخر تسمى ماكش خارج من حتى سيني. والله العظيم كان يضربك السلك ما نسلك. ندوبلي لك ال cachet يا سيدي. ندوبلي ليش ما سحقش دراهمك، انا عايش حياتي كامل عاش ما كسب ما خلاوش بك واسمك. حياتي كامل عايش ما كسب ما خلاوش بك. ما على باليش كاع بك انا واش بك، لا دراهمك لا. هذا اللي ما على باليش منين جبته، روح ديه الولاد خير اجدب به ثم ولا. الماء هذا. صدقني غير حاجة شابه تاع l'importation. الله يبارك، ديروا له روحك باش تبرا. هذا اه. هادي ربي يهديك عفاك اكثر. امين. ربي هو الشافي. ماشي باش تبرا، باش يولي لك العقل، خاطر عقلك راه ما عادش وين راه. صح، دوك يولي لك العقل وراك حسيني. لا لا، ما كان لا. صدقني. راه ما كان لا. انا نقول لك صح، صدقني يا. شقيوني من ما تحبش نخرجوا نقعدوا هنا؟ سيدي، سيدي. اوا ما نريحش. تقفر زعما فيا. ما نريحش، ما نريحش. تقفر فيا زعما. افتحوا عندي. يعني بال حل. كيفاش حل الباب؟ حل الباب برحمة الوالدين. هذا الماء سهل الامور، نافيكي القرعة وكذا. ما تنافيكيليش، نافيكي لروحك. يا خويا خلاص، بلا عندك كاش projet حاب يسهل لك ولا ندبر لك لا لا. قرعه. ما يسحق لا projet لي. هذه تاع l'importation. حنا بالقليل نعيشو. هذه تاع l'importation. جيب مفتاح خويا، جيب مفتاح، جيب مفتاح. حنا بالقليل نعيشو. جيب مفتاح. تشوف واش درت يا تخرج. Bien sûr. حتى نحب انا، ماشي تحب انت. عبالك حنا ما نحبوش نهضروا هضره زايدة parce que المراة معانا والراجل. ولا الراجل هذا ثاني معاك. هذا درتو هنا يحامي عليك ولا فاهم؟ دقيقة برك خويا، ما تقطعش، دقيقة. افتح افتح. ها انت ولا غادي نفتح لك. شاني vrai اغريسيتني. ديك حاجة شابه على بالك. la finale صاحبي، صاحبي. راك حاب تخرج؟ نخرج. نخرج نضربوا برا. Oui. راك حاب تضربني؟ برا، هيا برا، إيه برا. اصبر اصبر، افتح. ها نخرج. في حابسي. ها نخرج. ارواح في حابسي. نخرجوا برا. صباح المسؤولية. دقيقة ما تقطعش. والله ما تحشم، والله ما تحشم الحمام. كل عام امريكا. وجربوا. تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. اللي حب يربح نهار طويل، وربي اللي يرزق الناس، ما كان حتى واحد يرزق، واللي يقتنع باش عطاه ربي toujours يوصل.